الشخص إذا كان عليه دين هل يزكي؟ دين يتعلق بالذمة والزكاة تتعلق في المال، فلا يمنع أحدهما الآخر. يعني واحد عليه مثلا على سبيل المثال عليه سيارة مثلا أو بيت، القروض هذه التي عليه لا تخصم من إذا معه 10,000 دينار على جنب، خلص هاي أقساط مقسطة، فلا يمنع من إيش؟ من وجوب الزكاة. إحنا بهمنا المال الذي ادخره، هذا 10,000 أو 85 جرام ذهب أو قيمتها، مثلا معه 10,000 على جنب على سبيل المثال وبلغت النصاب وحل عليها الحول، فنحن نقول له زكيها 2.5%، أخرج 250 دينار عن هذول 10,000 دينار. فالدين الذي عليك لا يمنع من وجوب الزكاة، لأنه الزكاة تتعلق في المال والدين يتعلق في الذمة. فأنت الذي قصرت في سداد الدين، مثلا لنفرض أنه معاه 10,000 دينار وعليه 5,000 دينار دين وبيقدر يسدهن بس ما سدهن حتى أتى عليه الحول، فبنقول له أنت طالما أنه أنت قصرت وما سارعت إلى السداد، لو أنك سديت أثناء السنة ما صار عليك يعني زكاة، لكن طالما أنه مبلغ محفوظ مدخر حال عليه الحول وبلغ النصاب فعليه زكاة.